بنت. انت شنو تقط بهاي البنية؟ ما مديت لك ايد، لازم ترجعها وعيب عليك. انا ما مد ايدي الك، لان انت جاي تقط بهاي البنية، وهاي البنية انا احبها. تدري بيها حبيبتي وتحبنا انا، شنو تحبك انت؟ انت اسود. انا اسود، هي مو بلون البشرة، انتوا تضحكون على بنات العالم، انا ما اضحك على بنات العالم. روح قنعها اذا اصدق بك. خليني اقول لك شغله واحده، ترى انت مشيت وياها على مود مصلحة، بس ما اعطتك مجال، اعطت مجال لعبدو. انتوا كلكم نفس الشيء. يلا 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 يلا. طبعا احنا نفس الشيء، لان هو اسود. يلا دراع. الله يوفقكم. والله انا لعبتها صح، هم ما يدرون انا سجلت تسجيل صوت لحكيهم. خلينا نروح اواري الها. ها، جيتني انت؟ شو تريد؟ جيت ابدا هذا الدليل. يا دليل هذا؟ عبدو؟ حتى تصدقين انه حتى يوم جماعته جاي يحكي عليك ويقول اقط بيها. يلا انا رايح.